people are lovely, very kind, warm, inviting, and even better than I imagined. الله حامي الشام، شو بدك احسن من هيك؟ اي والله. النبي عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة والسلام دعا للشام، بارك الله في شامنا ويمننا. يعني الشام مباركة من أزل الآزلين. حلوة حلوة، من بعد الشام بحلاوتها ما في، لا بأهلها ولا محبينها ولا ناسها. الشام ياسمين كل الدنيا. كثير ربك انت الياسمين، الله يسعدك. هاد ارجل بياع، ارجل بياع معروف بالشرق الاوسط. ورجينا المعروفات. ضهو ضهو ضهو، والله لا تنزل، والله لا تنزل. احسبها ب 15، ببيع لك غير ب 15 اللي ب 20. شو هي شو هي؟ معروفة. انا وحده 25 بعنا اياها. هاي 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 صلي على النبي، هي صرنا اياها 6000، هي اللي 25 ليك. يلا. الله يرزقكم، الله يرزقكم. اليوم نحن بواحد من افضل الاسواق بالعالم، من افضل الاسواق بالعالم. يعني نحن عم نحكي عن سوق عمره من 1863، سوق الحميدية. يعتبر عصب اقتصادي اول لاهل الشام ولسوريا بشكل عام. شو انا متوسط الاسعار معك من 35000 ل 600000 تقريبا. 600000. في قطع بتيجي جلد طبيعي، مثلا جلد تمساح، في جلد جمل، في جلد بقر، حسب القطعة. نحن عندنا هيك شيء؟ موجود. جلد تمساح، جلد جمل. بس تيجي القطع قليله يعني. ايه تمام. فيديو بس بدك تحكي. ماشي يا جماعة، وقلت هذا الطفل عم لي يصورني. كل عام وانت بخير. انت بخير، نعاد عليك. شلون هذا الرمضان عليك؟ الحمد لله منيح. صايم؟ صايم. اكيد ها ولا درجات المعدنة؟ صايم اكيد. اكيد ها. هلا هو وراي مدخل الاراجيل ومدخل العصرونية. على البسطة، على البسطة. الشام شو بالنسبة لها؟ الشام ام الدنيا كلياتها الشام. ام الدنيا، مو مصر ام الدنيا؟ بس كلها ام الدنيا الشام. مصر ولا الشام؟ لا الشام. اكيد. لك الشام. سوق الالعاب. تعالوا تعالوا لك، وين رحتوا؟ هاي شباب الحميدية. هذا تيك توك. على التيك توك. ليش لا؟ وينه هاد اللي عم يحكي؟ ليكو هاد اللي هرب. رح نزله والله، رح نزله ليكو، ها خبي وراي. سوريا البلد والله بنحبها. طب الوضع الاقتصادي اللي عالم اللي مو عاجبها. شو بدنا نعمل؟ نتحمل. انت شو رايك؟ عم نتحمل، نتحمل، الله يفرجها بالعالم. الله يفرجها. نحن كنا صرنا 14 سنة عم نتحمل وعم نتحمل شيء سيء، دائما كان من سيء لأسوأ. اليوم في عنا امل من سيء لاحسن اذا الله راد. صبر 14 سنة، بس صبر كم سنة. ما ان شاء الله كم شهر، مو كم سنة. تزبط. هون ابو محمود من ذو الهمم، واحد من الناس يلي ما بي مثلا بيروح بمد ايده بيروح بيشتغل، كان عم بيع دخان، قلب من الدخان للسمسمية. ابو محمود ما بيصلي على، يعني انا هاي كثير شغله بتلفتني انه ابو محمود ما بيصلي على، ما بيصلي على الكرسي، بيصلي على الواقف، بيروح الجامع بيصلي على الواقف، انا هو في عالم كثير شيء انه رجعني واحد بيصلي على القاعد. والله ربي يرزقه. احلى ورده، كل عام وانت بخير. انت بخير، ان شاء الله بطول سنة يا رب. بكل تفاصيله في الأسلوب. واكيد نحن ما فينا ننسى احلى شيء جامع الامه. جامع الاموي شلون ما فتلت فيه تفاصيل، شلون ما فتلت فيه قصص، كل مأذنة فيه إلها اسم، كل مأذنة فيه إلها قصة، كل باب فيه إله اسم، كل باب فيه إله قصة. قبة النسر. مئذنة العروس، كل شيء كل شيء، كل تفصيل صغير بالجامع الأموي له قصة. انت مكان بعيد فيه الحضارة، الثقافة، كل شيء يعني. الشام شام، خلص هذا انا رأيي. رأيي هو الشام شام بس. خلص. الله يعطيك العافية. عندك رأي ثاني؟ لا بالعكس، انا بالنسبة لي الشام، الشام حياتي. الشام القديمة دماسكوس. الشام القديمة، الشام بكل تفاصيلها. الشام وش الحلو بالشام، وين ما رحت، شلون ما فتت في قصة. الباب الشامي له قصة، البيت الشامي له قصة. تماما. السجادة الشامية لها قصة، يعني وين ما فتلت بالشام في لها قصة، أدق التفاصيل في لها قصة. القهوة الشامية، السجاد الشامي، الأسواق الشامية، الجوامع الشامية، الأذان الشامي، شلون ما فتلت في قصص، ما في قرنة ما في لا. كل حجر له قصة. Hello, how are you? Hello, hello, how are you? How did you find Free Syria? Amazing. The people are lovely, very kind, warm, inviting, and even better than I imagined. I was here in 2009, first time, 5 days. Yes. This is now the second time. Yes. And I'm so happy I came. And more people should come and visit. You are welcome. Thank you. How did you find Free Syria? I find Free Syria beautiful and well run. The people here are super nice. Originally from China, yes. But I grew up in America, California, and now I live in Egypt. Speak بتحكي عربي منيح؟ أنا بحاول، تعلمت اللغة العربية في مصر أكثر من 10 سنين. تمام. والأسبوع ده أنا موجود في سوريا. ما شاء الله. الحمد لله. طيب، ليش اجيت على سوريا بعد التحرير؟ أو يعني حب الاستطلاع أولا، بس برضو عايز أدعم الشعب السوري. كنت هنا قبل كده مرة واحدة في 2009 لمدة أسبوع، 5 أيام. تمام. ومن وقتها لغاية دلوقتي ما كانش عندي فرصة زي ناس تانيين، والآن في حرية، في فرصة جديدة، فكنت متحمس جدا ومبسوط. أخيرا عايز أسافر سوريا. فأنا سافرت عمان، الأردن، وبعد يومين أنا وصاحبي ركبنا الأتوبيس لغاية سوريا، ووصلنا امبارح بالليل. أهلا وسهلا. الفطار. أهلا وسهلا، شرفت سوريا. أهلا وسهلا. شرف لنا. Every stone in Damascus, every door, everything in Damascus have a story, have a good story. I'm focused in this area on vlogging.